30,000 like في هذا الفيديو نصبغ شعري. صباح الخير يا خوتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا ملاح. انا ça va ça va. اللي راهم يتبعوني في انستغرام على بالهم باللي درت عملية على رجلي، mais ça va. على كل حال تقولوا لي علاش رانا في هذا الديكور؟ c'est la première fois نشوفوك هكذا، tout simplement parce que نديرو concept جديد في la chaîne. نتمنى يعجبكم. عندها شحال وانا حاب ندير لكم des vidéos react كيما هذه ونبدل رايي، parce que chaque fois تقولوا لي حكاية، تقولوا لي podcast. Donc اليوم profitيت من l'opération تاعي parce que ما نقدرش نتحرك مليح، قلت ندير لكم هذا الفيديو. ومن بعد تخافوش، الحكايات مازالوا جايين، برك ما تسبامونيش، الله يستركم ما تسبامونيش في les commentaires، ولا spammi spammi في les commentaires باش يكون عندي بزاف في les commentaires. هاد la vidéo راح نشوفوا انا واياكم، راح نشوفوا les mèmes تاع الجزائر، مع العلم بلي انا خاطيني les mèmes تاع الجزائر. من داك هكذا صحابي يبعثوا لي des vidéos ونموت بالضحك، donc décidé باش ندير لكم هاد الفيديو. نهضر بزاف بالخوف non او قيله توحشت لي ديك تاع بكري. هاد الفيديو راح نهضروا على طبيعة في الفيزا. Déjà premièrement شغل تاع الدار انا. En tout cas خوتي، اذا كان عجبكم هذا ال concept تاع الفيديو ما تنساوش ديروا like وتكتبوا لي في les commentaires، parce que حاجة مهمة بزاف باش نكمل في هذا ال concept تاع الفيديو، ماشي الحكاية، parce que على بالي كي تشوف نخلط هكذا شغل نمعني على الحكايات، طرطقوني في les commentaires. هاي première vidéo، let's go. هذا meme reviews مع ريدكس، كلشي يجوز. علاش قلت كلشي يجوز؟ ما فهمتش. دابا باش تجي rythme هذا ما كان. احنا قلنا له يا ودي المسجد ماهوش مقبل، ايه جبنا l'apport، قعدنا بزاف وصراع معاه، صراع كبير. مع الاول كيفاش كنتوا تصلوا؟ نصليو كيما المسجد مبني، نصلي كيما راه مبني دركا. عامين احنا نصلوا لاسبانيا، الله يجعل ربي. بلع فمك انت برك، بلع فمك. والله غير بهلول ولا هذا اللي قالها دوكا، بالك كيف جاتو في راسو. شي حاجة ديالك ولكن الناس كيستعملوها اكثر منك. اسمك؟ شنو نقول لك، تقدر تكون الحبيبة ديالي. Quoi؟ What؟ Non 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 non، quoi؟ الحبيبة ديالي؟ Non. كيفاش هو يخمم، هو كيفاش هو يخمم؟ اسمعني خويا، هاو تو باش تزني خويا شكري السيد ذا، نتكلم نقول حاجة. اذا كان ربنا سبحانه وتعالى، الله تبارك وتعالى، حرم القران. Quoi؟ يا خويا كش راح نفهمك يا خويا، هذا الانسان يا خو اقسم بالله pour moi يا خو fan. واحد les montages. أثار الجدل مؤخرا بترشحه لرئاسيات الفارطة. معنا بو عناني أحمد، مرحبا. عندك ربع نساء؟ عندي ربعة، لا تطلق. La faute تاعو déjà قتلت لي بالضحك. عندي ربعة. احمد عندك مليون تيبانيني. عندي ربعة وما يمتش. أنا ما كبر فهمتش أجل. كيفاش راهم يتزوجوا بك. انا beau gosse. يا واش قتلو؟ دخلك انت. لا ما يعني أنا مرأة ونفهم المرأة. كيف دخلتي؟ كيف؟ Caméra cachée، caméra cachée. الحكم أنكم تحكموا هذا. Run. كاع حكم زيد تعطيهم للفم. واه نضرب واه. لا يبقى. انا مرتي كي تهدر تسكت. اوه صرا بزاف الفايس في هذا الفيديو. قالها انا مرتي كي تهضر تسكت. قسما يرحمك. Fort هذيك شغل best meme شفتو في الجزائر كامل. واو واو، انا ليا هاد العباد خاوتي هادو بقوات خارقة، ما فهمتش، تضحك بالدراع بالسيف. فصيلة الدم؟ احمر. واعرة هادي بزاف efficace. السلام عليكم، أنا أسامة عندي 18 سنة. السلام عليكم، أنا كلثوم عندي 17 سنة. أنا راجل كلثوم. أنا مرت أسامة. انا رشيد رقاص. انا شياته. انا قرش. انا تردوا لي مدامتي الله يسهل. انا ما نحبش اليهود. عاقلة بزاف، خاطيني مشاكل. انا اهل الشقور والبكات. ما عنديش يوتيوب. انا جزائري. ما كاينش نستنى فيها، راه كنت نستنى فيها. Déjà في ال début choquاوني، déjà قال لك ما بالي شحال في عمرهم متزوجين déjà. هذا ماشي يقتلني بالضحك، ما تتوقعش واش كاين وراها. انا صبروا خاوتي نسيو مونتاج بهاد اللعبة. لا حول ولا قوة إلا بالله والله. سنجمع اموالا نسد بها ثغره اويحيى، ماشي ثغره اويحيى، ثقبه اويحيى التي وضعها في الاقتصاد الجزائري. وربما دكتور يعني انعكاسات هذه الثقبة تاع أويحيى مازال ما شفناها. هاي رجلي هاي رجلي، انا عجبني journaliste كمل معاه. Okay, I think this should be good. So in three, hopefully you guys can see it. It's recording in three, two, one. مقاسم ايه. يا سيدي. اسمح لي استاذ نقاطعك، معنا رقيه زوجة زيدان. تمام، شحال تزوج. عندك ما تلاقيتيش معاه؟ من 10 شهور. Quoi؟ راهو معنا عبد الملك، اذا حبيتي تكلميه تقولي له ربما كلمه، واش حبيتي تقولي له؟ رقيه. كوبات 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 راتو هو تيري حشالها، هي حسبت زيدان تاع الصح. ماشي نعند في زيدان، هو كيما انايا، هو زايد في جويليا التاريخ، انا زايد في جويليا. Ah oui. هو متزوج باسبانيوليه، انا تزوجت باسبانيوليه. Quoi؟ اصبر دقيقه، اسبانيوليه اسمها رقيه ولا زوجه واحدة اخرى؟ كيف كيف. هو فاطاس وانت فاطاس. اوه، ما تزيدش تهضر، ما تزيدش تهضر الشيخ، شوف دير، ما تزيدش تهضر. والله غير ضحكني زيزو، الله يطلع غير يقتل، غاضني ولا غير غاضني خوتي والله. Après كاين المونتاج بالك ماشي صح، la vidéo اللي شفناها تسمى التركيب تاعها مخلط كامل، بس على كل حال ربي يسهل على كل واحد. Bon، كملنا la vidéo خوتي، وانتم راح ديسيديو est-ce que نكمل هذا ال concept ولا لا. لا، راح ندير غير كما درت في les vidéos تاع الحكايات، يعني درت لكم حكاية وخليت لكم نتوما تجوجيو est-ce que نكمل هذا ال concept ولا لا. لا. Donc اذا كان عجبتكم ديروا like، ديروا لي في les commentaires واش نزيد واش نقص، واذا كان ما عجبتكمش قولوا لي ما عجبتناش، وانا نشوف التفاعل والدعم و les partages وكلش، وتبان est-ce que نكمل. يعطيكم الصحة كي لحقتوا حتى la fin تاع la vidéo، نتمنى تكونوا ضحكتوا ولو شويه. انا en tout cas soulagé كي درت هاد la vidéo، فرغت قلبي. كاع حقوق النشر تلقاوه في ال description. نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو في روحكم، bisous. Mais vraiment كرهت ال lycée.